المدير الكهربائي يشوف دوائره الخارجة عن الخدمة. الساعة بيش؟ 9:10. دوام بعده ماكو بالدائره، سواق ماكو، الاليات بالشوارع، الدائرة مفتوحة. السلام عليكم. استاذ قاعد اتصل بيهم. يعني انا صار لي ساعة واقف برا، الساعة 9:15. والله وكيلك دوائر خارج الخدمة، دائرة الكهرباء خارج الخدمة. لا موظفين، هاي السيارات مشمره مالت الصيانة، سواق بعدهم ما جايين 9:15. لما تطببها للدائره، لما تطببها للدائره، مو تدب الشارع قدام الناس. الطلاب تمتحن بالحر، اجى الاستاذ مدرسه بصف المحطة والصيانه والدنيا قال بيها، شنو يصير؟ شنو يصير؟ يقولون المسؤولية 12 كادر ما عندنا، ساعة بالعشرة. كادر ماكو، صيانة ماكو، التحجج واضح، وهي المدرسة للطلاب وبصفه، ويطلب من عنده بس يطلع. هاي السيارات مشموره بالباب. هاي شوية خلي يصير حر.